طاجن لحمة الراس ده ينزل في القلب، ما ينزلش في المعدة ابدا، ده ينزل في القلب كده. يعني حب ده، حب ده، تحبوه قبل ما تاكلوه. قصتنا بقى بدأت بايه؟ بكيلو لحمة راس نكون جايبينها حلوة كده بنت ناس. هنعمل فيها ايه الاول يا شيماء؟ هنسلقها نص سليقة. هنحط حبهان ورق لوري وبصل وفلفل اسمر، نديها الحاجات اللي طعامها كده. هنسويها 50%، 70%، مش اكتر من كده. مش هنسويها انها تتهري وتستوي على الاخر. او هحطها في المية زي ما بنسلق لحمة عادية خالص. الريمة بنشيلها، وبعد كده بنقوم نازلين بالحاجات بتاعتنا اللي بتديها ايه، الريحة الحلوة. وهنسيبها بقى على النار غلوة، وهنهدي النار عليها، مش اكتر من كده. هنا كانت استوت معانا بنسبة 70% زي ما قلنا. هنعمل ايه؟ هنحطها في مصفى ونسيبها تبرد تماما. اهي بصوا اتشمعت معايا ازاي وبردت خالص. تعالوا بقى اوريكم احنا مجهزين ايه. هنا توابل لحمه، فلفل اسمر، حبه كزبره، مرقه فوريه، بلحيه كامله، جوز الطيب، حبهان بودر. وهنكون مقطعين 3 4 بصلات تقطيعه كبيره، يعني مكعبات كبيره، وكام فص توم، وحوالي من 4 ل5 طماطميات، يعني بشورهم، يعني نضربهم في الخلاط ضربه خشنه كده شويه. المهم انا مش عاوزاهم ناعمين قوي، عاوزه الطماطم بقشرها كده وتكون تقيله. واللحمه بتاعتي قطعتها مكعبات زي ما انتوا شايفين كده. هنجيب بقى مقلايه وننزل فيها بماده دهنيه، سواء زيت سواء سمنه سواء حبه ليا، زي ما انتوا حابين حطوا. تسخن قوي معايا وانزل باللحمه، ابدا احمر اللحمه على الناحيتين تحميره كامله، علشان تبقى واخده لون كده حلو معايا في الطاجن اما تستوي. هحمرها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ولو اول مره تشوفيني ما تنسيش تحطي لايك وكومنت وتشتركي في القناه عشان يوصلك كل جديد مني. اهو هنا بقى بدات اقلب فيها كويس قوي، وبصوا اللون واخده لون حلو ازاي. شويه بقى كده وهنعمل ايه بعد ما تاخد اللون ده معايا. خدوا بالكم انا قبل ما ابدا في الكلام ده واشغل المقلايه، انا مولعه فرن البوتاجاز على اعلى درجه حراره عشان ادخل الطاجن والفرن سخن. هنا هنزل بكام فص الثوم، وهقلب تقليبه بقى عشان الروايح كده تطلع. وهقوم نازله بالبصل بتاعي وافضل اقلب فيه لحد ما احس انه ايه بقى دبل معايا، مش انه خد لون خالص، انا عاوزاه يدبل معايا. وهنزل بقى بالتوابل بتاعتي كلها عشان روايح اللحمه تطلع. وهفضل اقلب بقى شويه كده. وبعد كده اخر حاجه هنزل بيها الفلفل، وبعد الفلفل هنزل بالطماطم بتاعتي. او نزلت بكام قرن فلفل، حابه تحطيه حار مفيش مشكله، حابه تحطي فلفل الوان مفيش مشكله. دي اختيارات يعني ايه ما بين ايديكوا انتوا. وبعد كده هنزل بالطماطم بتاعتي واقلب كام تقليبه كده. بصوا بقى، حابين تحطوا مع الطماطم دي معلقه صلصه صغيره عشان تعزز اللون شويه مفيش مشكله. وانا حطيت نص معلقه اللهم صل على سيدنا محمد، حطيت نص معلقه سكر عشان تعادل الحموضه بتاعه الطماطم دي، بس مش عارفه طالعه في الفيديو ولا لا. اديني بقلب اهو، وهعلي النار بقى يعني ايه لحد ما تسبك معايا، احسها اتسبكت شويه معايا كده، وكل حاجه ايه خدت من بعضها الطعم. هكون بقى مجهزه الطاجن بتاعي. انا هزود شويه ميه عشان انا حاسه انها ناشفه قوي، وانا مش عاوزه الطاجن يتلسع معايا، فهزود شويه ميه صغيرين. بصوا يعني ما يعديش برضو الارتفاع، ما يعديش اللحمه، لان انا مش عاوزاه مليان صلصه، بس مش عاوزاه في نفس الوقت انه يلزق في الطاجن ويشيط. بس كده هجيب الطاجن بتاعي بقى وهنزل بيه بالحاجات القمر دي اللي انتوا شايفينها اهو، بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. الاكله دي يا جماعه موفره، طعمه وجميله. ومن هنا لبكره بقى مهما اقول لكم دي اسمها اكله الاكيله. الناس اللي ليها في حلويات المذبح والكلام ده دي للاكيله بس مش اكتر. الناس اللي بتاعت بابي ومامي ويا والكلام ده ملهاش دعوه بالطاجن ده خالص بتاتا. هندخلها الفرن بقى وهنسيبها حوالي ساعه الا ربع، ومن غير شوايه ولا حاجه هي بتاخد لون وتطلع القمر ده. شايفين الحلاوه دي؟ الطاجن الصوره بتتكلم عن نفسها يا جماعه. اتمنى اكون بفكوا وشرفتوني، وكل سنه وانتم طيبين.